نحن رأينا عندنا في عدن ورأينا في بعض مواطن أخرى الزيارات مفسدة ملعبة، لم تعد مربوطة بذكرى، مربوطة بضحك ولعب ومسخرة. يأتون الفسقة والفسدة والنساء بكل نماذجهن لأجل يرقصون ويلعبون ويفرحون ويقولوا في بحر العدني، في بحر العيدروس نسبح. الإمام العيدروس ما دعاكم للمعصية، ولا هو شيخ مبني أمره على معصية؟ هذا رجل علامة إمام ولي صالح. حتى هم في الزوار الماضين كانوا إلى فترة قريبة يجيبون التابوت ويضعونه ويشيلونه من موقع المنصب إلى المسجد، وهذا الكلام أثبت لأجل تفهمونه. وكانت الرجال والنساء يسيرون مع بعض الخيرين في نشيدهم، لكن الشيطان مستفيد من الوجه الثاني، وباسم العيدروس وباسم المناصب وباسم آل بعلوي وباسم الصالحين، ويقول لك هذا زيارتكم ما تشوفوا يلا هاتوا الصور صوروا وانشروها قدام الناس، شوفوا الشرك انظروا كذا. حتى أنا تحركت عن أحضر، ما هو من أجل خوف، لكن لأن هؤلاء يستخدمون هذه الصورة كدعاية ما أحضر. لما استطعنا أن نغير الزيارة، ما هو نغيرها، نحن غيرنا الولاية ولا غيرنا المنهج ولا غيرنا الطريقة ولا غيرنا محبة الناس العيدروس، غيرنا التفاهات والسخافات اللي يفعلوها الناس ويكلفونا أن نكون نعبدها ونتبعها. رجع الدين على مظهر الشرعي، ويشوفوا طلبتكم اللي تخرجوا من العيدروس. كل الجماعات بما فيهم مسمى فلان وجماعة فلان وشعار فلان يشوفون الطلاب وينظرون كيف فعلا نقاء مدرسة حضرموت ونظافتها وبركتها. عندنا ليسوا أهل البيت فقط، عندنا من البداوة هنا، من مناطقكم من البداوة من كل منطقة، شباب وأولاد أول ما يأتي تجده في المسجد مدد رجله ويقرأ القرآن ولا يحضر الصلاة على النبي، مرتبط سنده مع سند غير النبي. تعال نشوف السند اللي معك، من شيخك، من معلمك، من مربيك، من وجهك. تحصلوا وجهه متغير وحاله متغير ونظره إليك متغير، ويخاف انك تدخله النار، ويخاف انك توديه عند العيدروس يعبده، ويخاف. وبعد مع الزمن تتضاءل لما تصبح كما اللبان رماها في الزبالة، يبقى الرجال نظيف كما واحد عليه أوساخ تغسل وكل هذه اغتسلت وراحت. وإذا به ينظر للناس بعين الحقيقة، هذا مفرط وهذا مفرط وهذا معتدل وهذا صحيح وهذا خطأ. خذ الناس بالحكمة، خذ الناس بالموعظة الحسنة، فلعل الله أن يهدي بك رجل، ولا تستعجل، فإن الله تعالى إذا أراد تكون هادي ومهدي ستعرف كيف تدخل الناس إلى الأدب. وإن كان متطرف أو مندفع أو منتفع، بتخلط الأمور بعضها على بعض وبتصيب الصالح والصادق والكاذب تحت هذه المفاهيم اللي ترونها الآن منتشرة في هذه الأرض من فعل الشيطان.